السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد بوصفة جديدة كذلك وسهلة في نفس الوقت. المشوك. جيت اليوم بالمشوك بأسهل طريقة، اللي ما تخلاش منه أي مائدة في عيد الفطر المبارك. أول شيء وش عندنا 250 جرام زبدة تكون طرية حرارة درجة حرارة الغرفة عفوا. عندنا كذلك 3 حبات بيض، نديرو كلش مع بعضاه. عندنا نص كاس سكر جلاسي أو سكر رطب، لازم نغربلوه، ما نديروهش هكذاك مباشرة. ونبدا نخلط. أنا نحب نخلط بيدي، نواسي ندخلوا المكونات مليح في بعضهم حتى يولي لنا اون بوماد كيما رانا نشوفوا. ما كاش كيما واحد يخلط بيدو باش يعرف في القوام. عندي الان هنايا لو زيست تاع القارص واللافاني، نزيدو لو زيست واللافاني. عندي هنا نص كاس كاوكاو مقلي ومرحي. ونديرو بول تاع فرينة باش نديرو معاه مغرفة تاع خميرة الحلويات. نبداو نخلطو ونبداو نضيفو في لافارين. لافارين انا هنايا رفدت لي 3 بول او 3 كيلات ونص. كل واحد واش ترفدلو كل واحد والنوعية تاع لافارين تاعو. نتحصلوا على عجينة طرية كيما رانا نشوفوا، عجينة طرية. هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه. نشكلوهم على شكل كريات، كل كرية توزن 25 جرام. هاو أمامكم الميزان. نضرب شوية بيض وندير الكريات نشكلهم ونديرهم في البيض، ومن بعد نرمدهم في الكاوكاو. عادي يعني راكم تشوفوا وصفة سهلة جدا، المكونات بسيطة، ما تكلفش. هذا على كل حال لو فون مشوك، المشوك العصيمي على بالنا باللي يندار باللوز. هذا بلا فارين ونرمدوه كذلك. هذا مليح، سي ان فون مشوك يجي شباب ويجي بنين ويعمر العين. كذلك نديروهم في لو بلون دوف او في بياض البيض، ومن بعد نرمدوهم في الكاوكاو كما قلت اللي كنا حمصناه ورحيناه شويه خشين. بعد ذلك نحطوهم في لي كيسات ونزينوهم بلي فخوي كونفي. نحطوهم الان في لي كيسات ونزينوهم هاولي كيما رانا نشوفوا. درتهم في لي كيسات وراني نزين فيهم بلي فخوي كونفي. كي نكمل الفور تاعي راهو يسخن على 180 درجه، نحطهم ما ياخذوليش الوقت. هامليك الان جبدتهم تحمروا لي مليح، خداو لي 25 دقيقه. نعسلهم وهما سخونين في لي كيسات تاعهم، وتحصلنا على النتيجه هذه. وان شاء الله تكون عجبتكم وجربوها واعطوني رايكم، والسلام عليكم.